الحمد لله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والصلاة والسلام على رسوله المرسل رحمة للعالمين والإنسان وعلى آله وأصحابه والذين اتبعوهم بإحسان وبعد فقال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال ينزلون على أبواب المسجد نساؤهم كاسيات عاريات على رؤوسهم كأسنمة البخت العجاب العنوهن فإنهن ملعونات. إخواني بالله هلموا بنا في جولة عابرة لننظر في بعض النصوص الواردة في عصرنا هذا من الفتن والمدنية الحديثة التي نكست فيها فطر الناس وألفوا فيها المنكر والعياذ بالله. أليس هذا الحديث يشير إلى السيارات التي يركبها الناس اليوم ويقفون بها على أبواب المساجد والتي شبهها النبي صلى الله عليه وسلم بالسروج أشباه الرحال وهي التي توضع على ظهر الدابة مراعاة لعقول الناس وقتئذ ففي زمننا هذا انطبق وصف الحديث تماما في السيارات. وفي نساء هذا الزمان الكاسيات العاريات فهن يلبسن الضيق والقصير والذي يظهر العورة ولا يغطي الجسد والشفاف فهن بذلك كاسيات عاريات. وكذلك تجمع الواحدة شعرها فوق رأسها وتضع عليه الخمار فيميل فيبدو رأسها فتكون رؤوس كأسنمة البعير فتكون رؤوسهن كأسنمة البخت المائل. وكذلك يلبسن الكعب العالي فيتمايلن في وقوفهن ومشيتهن فهن بذلك مائلات مميلات على الحقيقة عياذا بالله. أيها الإخوة الكرام قال الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم في حديث آخر إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. فقيل وما هن يا رسول الله؟ قال إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنمة والزكاة مغرمة وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفى أباه وارتفعت الأصوات في المساجد وكان زعيم القوم أرسلهم وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خصفا ومسخا. فقول النبي صلى الله عليه وسلم وأطاع الرجل زوجه وعق أمه وبر صديقه وجفى أباه صادق 100%. أليس كل إنسان يعيش معزولا عن الأسرة فلا يحسن تربية الأبناء بل تقوم التربية على المادة وتعظيمها فينشأ الجفاف بين الأبناء والآباء بخلاف الأسرة في الماضي فتجد العائلة متراتبة في الغالب ويكون الجد والجدة وغيرهم موجودون في محيط الأسرة يوجهون أبناءهم في تربية أحفادهم يعلمونهم فيستفيد الأبناء من تجارب آبائهم فلا يقع الجفا بين الآباء والأبناء بخلاف الحال اليوم الذي ينشأ الأبناء فيه في جوب من القلق والتخفيف المستمر من المستقبل فتنقلب حياة الأبناء إلى جحيم ويمسؤون في جوب مشحون فلا تقر نفوسهم ويحدث الجفا بينهم وبين آبائهم وأمهاتهم فالخطأ هنا مشترك كما قيل بروا أبناءكم صغارا يبركم كبارا وكما تزرع تحصد. وكذلك مما جاء من الأحاديث في هذا العصر ما رواه ابن مبارك بسنده عن أبي أمية الجماحي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أشراط الساعة 3 إحداهن أن ينتمس العلم عند الأصاغر. وسئل ابن مبارك عن الأصاغر قال الذين يقولون برأيهم فأما صغير يروي عنه كبير فليس بصغير. فهذه الدراسة في المدارس الرسمية والجامعات الرسمية والتي فيها حشف للمعلومات وإظهار للوقت والأعمال ولا تؤتي الثمار المرجوة في الغالب يدرس فيها النافع وغير النافع وليس فيها من التطبيق إلا قلب. فتجد أن الرجل يثني الركاب لطلب العلم الدنيوي عند أصاغر الناس بالغالب وقد يكون المدرس مدرسا فاسقا أو علمانيا أو صاحب هوى بدعة أو رافضيا وكافرا ومع ذلك تظن الركاب لطلب العلم عنده ويتأدب معه